ماما شنو هاي؟ جوره زربه 24 ساعة فوق اللي تقولين زاجل حايل. مشي شنو هاي؟ والله العظيم مو وضعية. خرب هيك بعد واحد يشير ملابس وين؟ ولك انا شو معلمتك؟ انا شو معلمتك اللي صار شو تسوي له؟ وش صرخي براسه؟ بطابوقه هيك، طابوقه هيك ربعيه، هنا نبته براسه واشوف يا ولي يطلع له، يا هي مع العرجه تطلع له، وش موتيه؟ اي انا شو معلم؟ مع الاسف عليك ماما، كان غير صلخته براسه وشمرته من فوق، واسمع لك بس الصريخ. اخبو راسي وكم شنو مو بنيه، ادري ما بصجمها، شنو بروسلي؟ شنو فان دام؟ انقلبت علي كله وي موتتني ابو عاقب راسي. اليوم انا على والديكم مو بنيه. شو اسوي؟ يما زهراء سويت بالولد، سويت بالولد يما، شاهد قلت لك اني وتكذب علي يتعلم الادب، يجون يخطبون، ها مو يظلون يصجمون بنات. شو اليوم صفرة ليش؟ تعبانة؟ قاعد. طبك مرض. أشكرك. اشكرك. شو اسمك؟ حسين. اقرا لي صورة حسين وانطيك هذا 25. ما قاعد اسمع صوت حسين. شو اسمك؟ نبأ. اقرا لي صورة نبأ وانطيك هذا 25. ما أعرفه. شو اسمك؟ كوثر، ان اعطيناك الكوثر فصل. ايوه وانت اسمك قاسم، قاسم. غيرته بالجنسيه. ابو زهرة بشري يا معودة مو زينة. شو طيني النتيجة؟ شوف ادري شو تشوفين صخام وجهي. هاك هاي شنو؟ شنو؟ انا اقول لك شنو. تذكرين بالكيمياء طلعت تبكين وقلت الاسئلة صعبة، وهذا الشيء ما تنكري، اذا تنكري اقوم احط القندرة بحلقك. اي صح، لعد شلون جايبة 95؟ يا معودة ردت 100. نشوف بقية الدرجات. حلو، بالرياضيات 100 جايبة كل زين. يا معودة ردت ايش تردين؟ عمي والله ما صايرة والحسين ما صايرة. الو. السلام عليكم عمار، شلونك؟ حبيبي علاوي. عمار. ها حبيبي قول. عندك فلوس تدايني؟ الو. عندك فلوس تدايني عمار؟ انقطع الخط، ماذا اسمع؟ بده مصاري، بده مصاري. الو. اذا انت سامعته انت. البنات من المدرس يطردهم. قوم طلع برا بعد ما اريدك بصفي، ماشي؟ لا استاذ بعد اخر مرة والله ما اريده بعد. الشباب من المدرس يطردهم. قوم. حسن تعال اريدك. شو تريد؟ انت خابرتني على الواتساب قلت لي تعال اريدك بشغله وجيت. حبا ادري انا خابرتك على الواتساب وانت قعدت من النوم صح لو لا؟ صح. وفجأت من النوم وجيت قعدت بصف هسه صح لو لا؟ صح. إيه شو تريد؟ وانت خابرتني انا كنت نايم بالواتساب، خابرتني على التليجرام قلت لي تعال. ايش بيك حبوي؟ لا واتساب ولا فيس ولا تليجرام، انا خابرتك وانت قعدت من النوم وجيت قعدت بصف هسه صح لو لا؟ صح. اي شو تريد؟ حبي انت خابرتني على الواتساب قلت لي تعال. حبي بس افتهمني، انت مو كنت نايم وانا قعدتك من النوم وانت جيت من النوم قعدت بصفة صح لو لا؟ صح. شو تريد؟ ايش اريد؟ عجيب، ما عندك سالفة ليش تجي؟ حقك. قوم حبي قوم نام، تصبح على خير، انت حلمان. انت جاي تباوع لي الفيديو صار لك ساعة وكل شيء ما مفتهم منه، شو تريد؟ داتنا like. سؤال. جواب. السمك ليش يسبح بالشط؟ ما عندهم حمام. وليش على جلده صدف؟ ما يستخدم موسيقى. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım gördüğüm bu pakette. طبعا كل الاشخاص اللي ماتوا بالافلام الرعب يستاهلون وحيل بيهم، لانه تعبت واني اصيح ولك دير بالك اجا من وراك، ولك دير بالك واقف ورا الباب، ولك دير بالك اجاك وراح يقتلك، ولا واحد يسمعني ويهتم لكلامي. يطبكم مرض. غرفة وشاي محمود صاروا يتسابقون على الريوق وبعد ما يستغنون عن شاي محمود. شاي محمود يجمع العائلة. كافي كافي. ذب الفلوس يلا، ذب الفلوس وعلى طقك اطقك ثلاث طلقات هيك طا طا طا. يلا ذب الفلوس قلت لك، ذب الفلوس قلت لك، يلا على السريع. شنو بعدك؟ جايك من مكان بعيد، يلا ذبي الفلوس والله تاخرت باع الوقت. يلا. لا لا بربك لك، اول مرة اشوف حرام cute. انت بدله من ذيك الصفحة. اي افتهمتك من ذيك الصفحة. اي انا راح اعطيك فلوس تشتري بها الرجولة حتى تبوق عدل. انتي خاله هسه لحد الان ما خايفة مني، شلون اخوفك؟ شلون اخوفك؟ يلا قولي لي. واني ماما قالت لي اذا تطفر على بيت لا تضوج، لا تضوج، اذا ما تلقى بيه فلوس لا تضوج، وانت ضوجتينا هسه. يلا اريد فلوس، يلا امشي من عليك، روح انت وماما. ترى كتلك بوس، وعلى كتلك بوس. يلا الدعبل، الدعبل لك، الدعبل. تدللين والله اذا ما ابوكم على غير مرة شوفي، وعلي اذا ما ابوكم على غير مرة وهذا شوفي، شوفي هذا وجهي حفظي. بابا جدو من مات وين راح؟ بابا راح المكان لا بيه اكل وشروب، لا كهرباء، لا انترنت، لا وسائل راحه، الله يرحمه. عرفت، يعني راح للعراق. صدق الله يرحمك جدو. والله خطير. طاسة مي غرقة شلون ما حرك بظنوني، والله اعقل واحسن منك، ايه ما حرك بظنوني. منو؟ منو؟ علاوي علاوي. سيف مو هنا طالع. اي والله. منو انت؟ علاوي علاوي. يا علي سيف طالع، منو اقول له؟ يا علاوي. هو ايش عندك ويا سيف الساعة وحدة؟ ان شاء الله يا. اقول لك عندك واتساب؟ لا. فيس؟ انا طبعا كلش احبك والقرآن. انا من يجي انا اقول له اخابرك بالليل، ماشي؟ عندك رقم تليفون ادق عليه؟ لا. ها؟ لا. رد لي رقمك. شلونك ضلع؟ هلا ضلع، هلا بيك. اقول لك محتاج ل 50000 الباكر. اخس 50 شنو؟ هسه يجيب لك 100 ولا اريده لا باكر ولا غيره. كفو والله. اقول لك شغلة الاخ. قول. البارحة ما كنت نايم بالبيت، وابوي سالني قال لي وين نمت؟ قلت له نمت يم صديقي احمد. عاد اذا اسالك وهذه دبرها. ليش انت ما نمت يمي؟ غير نمنا بفراش واحد. كفو حبيبي حبيبي. شلونك حبي؟ حبيبي الغالي. اقول لك تعرفت لي على بنت البارحة وما عندي رصيد، محتاج لك كرت رصيد. تدلل بعيوني، بس تنسق لي ويا صديقتها ويا اختها، لانه عندي جفاف قاتل. البارحة اعترفت تلقوني تتمن، قلت لها احبك. غير تدلل. كفو. واقول لك شيء، اني برطه يا اخي، اني برطه والله العظيم. ايش بيك ايش بيك؟ معود ابويا مو اخذ فلوس من جيبه، وطلع يعرف بي انه اخذ فلوس، واتهمني انه اني حرامي، وضربني 60 نعال وطلع لي برا البيت، ويقول لي ما عاد ترجع على البيت نهائيا. معود ببالي اكو شيء بعد احسن، هو من يزعل منك ما راح يسال عليك، تعال عندي ونروح نديح. كفو. جايك حبي جايك حبيبي. بابا، شكو شكو شكو، ايش بيك؟ شكو. جاني تفاهم انا امك وعذرت وقعدت. عذرت وقعدت؟ إيه. يعني ما انضرب؟ لا ماكو شيء. والله وين رايح وين؟ تعال. لا يا الكعبة، لا مبين يتفاهمون. الله يحفظهم. عمي انا ما اخلي ولا غطس ما يطيع على العراق. شلون حجي شلون؟ اسقف العراق بويا، اسقفه شنكو ونايلون من فوق وتراب وتبن تبن وسلطة مرازيب شحلاته بالشعيبه هناك. اكو هاي البواري مال النفط مشمره هناك بالبصرة. اسقفه اخلي مرزابين على السعودية، واربعة على تركيا، واربعة على الكويت، وستة وين؟ اذبهن بهذا بالفاو على البحر. يا عمي السقف احسن لكم، وما يكلف النايلون، ما يكلف يا عمي والله ما يكلف. نايلونات وشنكوات شوية اسقف هم تفيدنا بالحر. زين حجي زين، هاي الفكرة يا اطلعها. انا طلعتها عمي، واذا يردوني الا اقول لكم انا سلطة، انا سلطة العراق بيدي. واذا خر العراق؟ ما يخر، كفيلكم الله. شو خابر هذا؟ الو، ها حجي فواز. هلو هلو، فواز مال معده. ها شبيك؟ هاي ابو الهيل، شبيك English؟ ادري شبيك انت اليوم. ادري جاي ادري، انت لو شعير. شنو ما تريد احكي وياك؟ ما تريد لو برشلونة. شنو عصير لوتي يعني؟ لوتي لو غسالة. يعني هيش تصير؟ هيش لو دجاجة. اهو والله ورطة انت. اي والله ورطة وقلم. يا ابا دولي. رقم دولي خابرك؟ مو مال واحد يشاقى وياك.